قبل بقى سلام عليكم وقبل ما نرحب بيكم لازم تعرف ان احنا بنعمل حلقة عن برج الكاريزما، يعني تفوق وتصحصح كده وتركز معايا. اهلا بيكم انتوا في الريمونتادا. النهارده هنتكلم عن 8 اسرار انت اول مرة تعرفها عن برج الميزان. يلا بينا نبدأ حلقة النهارده، يلا. وكالعاده لو كنت جديد معانا في القناه فانا برحب بيك وبقول لك اهلا بيك. انت في الريمونتادا، انت في القناه دي عشان خاطر تبقى على وضعك، كمان تعرف حاجه جديده عن نفسك، عن غيرك، عن البرج اللي انت مهتم بيه. دايما تطور من نفسك وتدي امل لنفسك ان اللي جاي احسن واجمل ان شاء الله بربنا وبتعبك واجتهادك وكمان صبرك. ده اهم شيء. كل حاجه بايد ربنا وعلى حسب مشيئته وحكمته ليك انت في حياتك. اول نقطة معانا لازم تعرفها عن برج الميزان ان برج الميزان دايما مش بيحرم نفسه من حاجة، دايما بيدي لنفسه براح ان هو يجيب الحاجة اللي محتاجها والحاجة اللي مش محتاجها، بس الحاجة اللي عجباه. اي حتة يروحها لازم يجيب حاجة، اي مشوار يروحه لازم يثبت نفسه كده ويحضره. انا عجبني، لفت نظري الانيسيال ده، لفت نظري الخاتم ده، ولد وبنت بصورة عامة مش بيحرم نفسه من حاجة، دايما حاطط في اعتقاده احنا مش هنيجي الدنيا مرتين يا عم، في ايه يا عم، نجيبه اللي احنا عايزينه يا باشا. ايه يا عم ما تفك الجيب كده وفك الكيس كده. هو حريص على فكرة بس في حتة ان هو يصرف على نفسه لا، مش حريص خالص. فدايما النقطة دي تلاقيها دايما في برج الميزان، علشان كده هم دايما كاريزما، دايما بنات الميزان ورجالة الميزان بصورة عامة البرج دايما جمال على وضعهم، دايما ثابتين كده هو وجودهم، ودايما على احلى كلام. النقطة التانية واللي بعد كده ان هو خجول بطبعه لغاية لما ياخد عليك. هتلاقيه دايما بيتكسف في البداية، حريص مش عايز يتكلم معاك قوي، سايبك انت اللي تتكلم، دايما هيديك المايك. صح. شوفوا انت بقى تنك، ايه ده ماله ده، في ايه، ايه ده يا عم، في ايه، مالها دي، هو فيها ايه، هي مالها. لا هو بس بيجس كده النبض كده وبيشوفك انت شخصية هتتوافق مع عقله وقلبه ولا لا، ولا انت اصلا تقيل ولا هو استتقلك ولا ده الميزان. فهو دايما بيبقى خجول بطبعه لغاية لما يبتدي ياخد عليك ويبتدي يعرفك اكتر. طب ايه الدنيا، طب ايه الكلام. النقطة اللي بعد كده ودي النقطة الثالثة، بيعشق التخطيط لأي مرحلة في حياته. أي مرحلة جواز، مرحلة حب، مرحلة بداية مشروع، مرحلة شركة جديدة، مرحلة ترفيه، مرحلة جيم. هو دايما بيحب التخطيط. والله أنا هعمل 1 2 3 4، دايما في عقله الحوار داير تمام، لا أنا هعمل كده. طب انا لو عملت كده الموضوع هياخد مني وقت قد ايه، الموضوع هياخد مني مجهود قد ايه، الموضوع هياخد مني فلوس قد ايه، طب هيجي في فايده، طب هستفاد حاجه، طب الوضع هيتغير. دايما بيحب ان هو يخطط لحياته، دايما بيحب ان هو يظهر بصوره جميله جدا، يظهر الاول، يكون حاجه ملفته، بيحب يبقى ملفت، بيحب يبقى جذاب في اي حاجه في اي مرحله. فبيعشق التخطيط، ده اهم شيء عند الميزان. النقطه الرابعه واللي بعد كده، الميزان صادق بطبعه، ولكن يعني عنده اسلوب كده هو احنا بنسميه اسلوب الحيل. بيعرف كده هو يحور ويكذب كذبه بيضه وسودة وخضراء وصفراء. عنده اسلوب من الحيل كده تتجنن. وماله ده، في ايه، هي مالها دي، في ايه ده، دي اقنعتني بسهوله. مع انك انت ممكن تبقى عارف ان هو بيكذب عليك، ممكن تبقى عارفه ان هي بتكذب عليك، ولكن انت جميل مقتنعه تمام. النقطة الخامسة واللي بعد كده، الميزان كثير الدلع والدلال، بيحب يدلع على طول من شريك حياته، يحب يدلع على طول من بابا، يحب يدلع على طول من ماما، يحب يدلع على طول من صحابه، وبيحب يدلل كده بقى. يعني هو الوحيد اللي قمر. ما انا قمر. عارفه انت البنت اللي هي دايما بتحب تبقى زهره بس مش بتتنك عليك، زهره جميل، تحب الدلع، تحب الشوكولاتات، تحب الهدايا الحلوه، تحب البرفيوم الحلو. كذلك الولد بيتكلم عن برج بصوره عامه، هما بيحبوا كده الدلع، بيحبوا يبقوا جامدين كده ومتدلعين كده والدنيا تمام وحلوه معاهم. هما بيحبوا كثير، تلاقيه دايما على طول فتره يومه يحب الدلع، حتى في شغله، حتى في حياته العمليه، حياته الاسريه، حياته في الحب، حياته عامه كسنجل، يحب قوي ان هو يدلع البرج ده. فانت لو في حياتك حد من برج الميزان فيا ريت يعني تدلعه زياده شويه لو كنت بتحبه. هم من اطيب الابراج اللي موجوده على فكره، كل الابراج عندها
والطيبة، بس مش موضوعنا. النقطة السادسة واللي بعد كده، الميزان بيعشق الأكل وفن الأكل وجمال الأكل وأسلوب الأكل وتقديم الأكل وتحضير الأكل. بيعشق الكلام ده قوي. يعني ممكن الأكلة تبقى يعني 6 من 10 مثلا ولا حلوة. ليه حلوة؟ شكلها حلو، جميلة قوي يا جماعة، حلوة وشدتني، ولا تستاهل ان انا اتعب عشانها، تستاهل ان انا اصورها، تستاهل ان انا اكل. بيعشق الفن ده، بيجذبوا الفن ده، فلازم تخلي بالك من اي حاجة بتجذب. النقطة 7 واللي بعد كده، الميزان بيعشق اسلوب التمهيد. عنده كاريزما ان هو يمهد لك، عنده ذكاء ان هو يمهد لك، عنده حضور ان هو يمهد لك، وانت تقعد وتتقبل والله ده تصدق عنده حق. على طول هيديك مرهم وحقنة بنج في عقلك. بيستخدم اسلوب التمهيد جيد جدا، ممتاز ده فوق الممتاز في الاسلوب ده. احنا هنعمل حاجة الفلانية خلي بالك، بس هنعمل قبليها حاجة تانية، وهو اصلا الحوار على حاجة تالتة. هو بيمهدك انك تروح وتخش في حاجة معينة. جامد جدا في الاسلوب ده. تخلي بالك حاجات واسرار اول مره تسمعها عن برج الميزان. الاخيره واللي بعد كده علشان ما اطولش على حضراتكم، الميزان لما بيجي يتقرف من حاجه، يتقرف من اكله، يتقرف من شخص، يتقرف من حاجه عامه شافها، يتقرف قرفته بتبقى عسل قوي يا جماعه. مش بيتقرف وانت تبص له بتناكه ده ماله ده، لا، قرفته بتبقى عسل. ممكن تضحكك، ممكن تبسطك، ممكن تاخد عليه، ممكن تقربه ليك اكتر، ممكن هو يضحك، او ممكن يقول لك انا ما كانش. قرفته من الشيء بتبقى لذيذه، بتبقى جميله، بتبقى زي ما بنسميها كيوت. اوعى تتردد في لحظه، اوعى تترددي في لحظه انك تطلب مني اي حاجه انت نفسك فيها، فانا هنا علشان خاطر اساعد حضرتك. فاوعى تتردد لو للحظه. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، استفدتوا منها، وان شاء الله نحاول ان احنا نفرحكم دايما. سلام عليكم، استنوني في حلقات جديده.